2019 لقب غايب على الترجي الرياضي التونسي، وبعد باش نفصلوا ونحكيوا على الجمعيات الكل. السؤال لكم خالد ورياض بوعزيزي وكريم العواضي، هل انه اليوم نحكيوا على effectif ينجم ي viser ال titre بالنسبة للترجي الرياضي التونسي الموسم هذايا؟ اللقب اللي غايب من 2019 كما قلت، ينجم l'effectif هذايا يكون موجود في المحطة النهائية نتاع المسابقة هذايا؟ خالد، ثم ناخذ بقية الاراء. شوف حيدر، الترجي الرياضي التونسي ظهر لي الفريق الوحيد الاعوام الاخرى اللي مشرف الكره التونسية، خاصة في l'Afrique. انا بالنسبة لي انا العائق الكبير اللي صاير الترجي الرياضي التونسي انه الرابطة عامله limite نتاع ملاعبيه نتاع les étrangers. ما تنجمش انت عندك ستة اربعة يلعبوا زوز على البنك وفي ال Coupe d'Afrique تلعب قد ما تحب. حتى انت تعرف اكثر عائق للملاعبي انه manque de compétition، فهمت؟ حتى l'automatisme، ما تنجمش انت مثلا تلعب في ال Champions League كايتا وفي ال championnat باش تلعب بن علي. معناتها حتى l'automatisme ما بين الاولاد مش بصير automatisme كبير. انا بالنسبة لي انا كي ترى l'effectif هذايا على خالد، القانون فما شكون يقول باهي، فما شكون يقول خايب، فما شكون يقول زاد مش على ثلاثة لحظة، مش على ثلاثة جمعيات كبرى ولا اربعة تزيد في الاجانب والفريق اللي يخلص في جمعيته بالسيف يضيع. معناتها فما اراء متناقضة، فما اراء متناقضه. لا، كيفاش اراء متناقضه؟ على خاطر انت نوفل ما عادش فما les qualités الكبار، الملاعبيه التوانسة اللي باش تشريهم مثلا الترجي باش تمشي بهم Champions League. اعطيني فما الملاعبيه. اي، كي تزيد لحظه، كي تزيد الاجانب باش يختفيوا التوانسه. اي، يختفيوا على خاطر عندنا 10 سنين ما فماش ملاعبي خرجنا، فماش qualité نتاع ملاعبي تونسي من que ce soit من Espérance، من ال Club، من ال CSS. اعطيني واحد ملاعبي خرج من centre de formation. اي خالد، يلزمنا نصلحوا ولا يلزمنا نزيدوا انت؟ انا بالنسبة لي انا ما فماش تصليح في تونس، راه ما فماش تصليح. يلزم باش تنظف التونسي من 2019، باش تنظف تاع les académies وباش تنظف الصغار وباش تنظف هذوكم les parents اللي يحكموا في les entraîneurs. يلزمك تنظيف نتاع 20 سنة القدام. ما نظفتش انت ما نقبلش تنظف. يلزمك تبدا فيه التنظيف، باش نبقاو لازم تبدا فيه، خاطر كان باش نحكيو الترجي. لازمك تبدا، يلزمك تبدا. نحن وقتاش باش نبدو؟ مازلنا ما عندناش النية باش نبدو، ممكن ان شاء الله. هي مريض، لازمك تبدا مش تزيد تبعد. تو كيما تحكي كان نحكيو على l'étranger معناها توانسة تو يبطلوا. اي، ماذا راي عمل كامل، يعني انقاذ الرياضة في تونس يلزمها. سامحني. تحب مشروع كبير. سامحني انت رياض، انت تو ال fédération شنو قاعدة تعمل؟ تستقطب اللاعبين الصغار اللي عمرهم 17 18 هكا ولا؟ انت à certain moment تولي كيما تزيد ما عادش تلقى حتى ملاعب، تلقى ملاعب بركة من ال championnat نتاع تونس، تلقاهم الكل من البر. ايوه، هذاك اللي لازم يصير. اي، هذاك الشيء علاش حتى ماكش تعطي فرصة للملاعبيه التوانسة؟ يقول لك انا ملاعبي تونسي نلعب ولا ما نلعبش، ما عنديش بلاصة انا في l'équipe nationale. وخلينا نرجع لك على الرصيد البشري. انا بالنسبة لي انا كي نتفرج في الترجي الرياضي التونسي، الرصيد البشري باهي، ينجم يوصل بيه البعيد، ينجم يوصل بيه Champions League كي تلقى ال qualité: بوعاليا، ساس، بلالي، دانو اللي جابت جديد، كايتا اللي قدم مقابله كبيره، اوكبيلو، كوناتي. معناتها par rapport معناتها الاهلي المصري، شوف قداش صار فلوس راه في ال championnat قاعدة تعاني راه.